السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على افضل حال. عيد مبارك سعيد ان شاء الله يدخل لكم باش ما تمنيتوا. من بعد اخر فيديو ديال الزوج ديالي على الام الظهر تلقيت بزاف ديال الاسئله سواء على لاشين سواء على لي ريزو سوسيو، ولخصتها بعض الاسئله اللي كتشمل الاسئله ديالكم كامله، وان شاء الله غادي نطرقوا ليها سؤال بعد سؤال. السلام عليكم، عيد مبارك سعيد وكل عام وأنتم بخير. السؤال الأول، شنو هما التأثير ديال لي بيي بلا ولا لي بيي كرو على ألم الظهر؟ إذا لي بيي كما تعرفوا كاينين ثلاثة الأنواع، كاين لو بيي كي نورمال وكاين لو بيي كي كرو أو المقعر. هنا لابوي تيكون على لو تالون و لافون بيي، وهنا كيكون فارغ في البصمه ديالو. وكاين لو بيي بلا اللي السؤال جا عليه. لو بيي بلا تيكون مسطح هنا وغالبا ما تيكون اسوسيي مع واحد لو فالغوس، يعني لو بيي كي يتورن فيغ لانتيريور. وهذا لوس هذا اللي تنسميوه لو نافيكولير تيبقى يهبط حتى تقريبا يقيس الارض. اذا فاش تيبقى هاد لا ديفورماسيون ديال لاغيير بيي ولا في لو ميديو بيي هنا في هاد البلاصه هادي الرجل كتهبط هكا، مابقاش نورمالمون كتكون في هاد السونس هذا وكتهبط هكا. اذا هذا عنده تاثير على لا بوستور، على الاستقامه ديال الجسم، وفعلا كتؤدي الالام ماشي غير في العمود الفقري، ولكن كتؤدي الالام حتى في الركبه، في لا مونش وفي لا شوفي. دونك هنا تيكون الالم في هذه المناطق اغلبيه. اذا فعلا لو بيي بلا ولا لو بيي كرو هذا لا ميم شوز، تيكون عنده تاثير على الاستقامه وتيكون عنده تيكون سورس ديال لا دولور في لا كولون فيرتيبرال. وهذا الموضوع هذا غادي نطرقوا له بواحد بلوس دو ديتاي في موضوع ان شاء الله. السؤال الثاني، عندي آلام على مستوى الكتف بحكم كان وقع ليا مشكل على الكتف الأيمن، كنت طحت عليه، أشنو المعمول؟ إيمان كذا. هذا مشكل يكون عنده بزاف ديال لي زوريجين ولي تيولوجي. دونك الالم ديال الكتف يكونوا شي سيكال ديال تروماتيزم على السيده انها ديجا طاحت على الكتف ديالها، ربما كان وقعت شي فراكتور شي تهريسه اللي ما داواتش كوم يفو. وغالبا في الكتف لا كلافيكول، العظم اللي كاين في المقدمه هو اللي تيتهرس، والانسان الا ما خداش واحد لابارياج ولا ما داوهش كوم يفو راه تيأثر على لا بوستور، تيبقى ديما عنده الكتف مايل. اذا هنايا خص يشوف واحد الاختصاصي ان شيروجيان اورتوبيديست يدير دي راديو ديال هاد لا سانتور سكابولير، سميوها هاد لا سانتور، هاد العظام هادو كاملين، ويشوف واش كاين شي خلل يمكن يتعالج من بعد. وواش هاد المشكل يقدر يتعالج بالحجامه؟ لا الحجامه ما عندها حتى شي دور في هاد الدومين هذا. دونك هذه المساله خصو ايفيتي، خص ديما نستشيروا الاخصائيين في المساله. سؤال ثالث، واللي هي إلهام من كذا، ما هي الأضرار اللي كتخلفها بيريديغال من بعد الاستعمال ديالها في الولادة؟ لانستيزي باغ لا بيريدورال ما كاين حتى شي ايتود تقول بانها كتاثر على لا كولون فيرتيبرال، ربما تكون واحد الالام في هذيك الشهور من بعد، ولكن ما عندها حتى شي تاثير على الاستقامه ديال الجسم ولا على لا كولون فيرتيبرال. ما عندها يمكن حتى شي دراسه لحد الان اللي كتقول بان كاين عندها تاثير. نورا جديده، الام ديالي عندها مرض سياتيك والوزن ديالها كيأثر على الرجلين ديالها تالمو ما كتقدرش تمشي عليهم مع آلام الظهر حاده. اذا المرض السياتيك ولا بالعربيه مرض النقرس، كما هضرنا في الاول في الحلقه الاولى ان لو نير سياتيك تياخذ لوريجين من لا ريجيون لونغير اي ساكري. اذا فاش تكون اون كومبريسيون ديال هذا لونير، وهذا لونير تيدوز وكيدوز على لا تيت فيمورال وكيهبط، فهو لونير الاساسي لو سول اللي كي انيرفي كاع هاد الاعضاء السفليه لي مونبر انفيريور، ومن بعد تيتقسم الى
اجزاء، كل واحد تيتخصص في واحد لينيرفاسيون ديال واحد لابارتي. اذا المرض ديال النير سياتيك عنده ايتيولوجي، يعني اسباب متعدده. تكون كما قلنا كومبريسيون ديال النير، اما في هذه لا ريجيون هنايا تكون اون سكوليوز ولا اون باسكول دو باسان، تقدر تكومبريسي هاد لي راسين، ربما اون كومبريسيون او نيفو دو لا هونش ولا في شي اون بارتي ديال لو مونبر انفيريور ديال الاعضاء السفليه. دونك هنايا خص بحث دقيق منين جاي هاد الالم، والسيده تقدر كما قلت تشوف ان سبيسياليست، و فو كروزي، خصو يبحثوا اكثر منين جاي الالم باش ناخذوا العلاج المناسب. داكوغ. فاطمه الزهراء كذا كنعاني من هشاشه العظام بسبب مرض السكر ومع بدايه سكوليوز، شنو باش كتنصحها؟ المهم هشاشه العظام هو مرض تيصيب السيدات من بعد لا مينوبوز، سن الياس كما تيقولوا، و لا دونسيتي اوسوز كتبقى كتنقص. كاين علاج ديال لا دونسيتي اوسوز ديال هاد الهشاشه ديال العظام، كاين علاج عند خصها تشوف ان جينيكولوج كيعطيوها ان تريتمون. و بالنسبه للوزن، بالفعل الوزن كيأثر على كل شيء، يعني ماشي غير على لا بوستور والالم ديال الظهر. اذا تيأثر على الركبه، على لا هونش، على لا شوفي، على بزاف ديال لي زارتيكولاسيون. اذا هنايا خص ان ريجيم اليمونتير بعدا باش الوزن يكون ستابل، يكون متناسب مع القامه، مع الطاي ديال الانسان. وخاصه السيده كتعاني من داء السكري، اذا ان ريجيم اليمونتير ادابتي خصها تشوف مع لو ديابيتولوج ديالها حتى هو، و اون نوتريسيونيست باش تاخذ واحد الغذاء اللي يكون ايكيليبري متوازن. السؤال الاخير اللي جا من عند بدر كيقول لك باللي عنده مشكل في الظهر، الام بالطبع في الظهر، وما عرفش المشكل. من بعد ما دار لي راديو ما لقى حتى شي مشكل مباشر، من غير هو عنده طويل بزاف. بالفعل المهم الا كان دار لي راديو ما كاين حتى شي مشكل، ومع هاد السيد تيبان انه اكتيف، مازال تيخدم، مازال صغير، دونك ما كاينش مشكل ديال لاختروز ولا غير ذلك. القامه ربما تاثر بعض الاحيان، ولكن خاصه لا بوستور. الانسان اللي طويل خصو ياخذ واحد لا بوستور اللي بيان سبيسيفيك، فاش يكون في العمل مثلا، فاش يبغي يحني ولا يبغي ياخذ شي حاجه ولا يهز شي ثقل، خصو ديما يحتاط ويتاخذ واحد لا بوستور اللي تكون ايرغونوميك. دونك هنايا الا ما كان عنده حتى شي مشكل، اذا في لي راديو تنظن بان راه خصو غير في العمل ديالو ياخذ الاحتياطات اللازمه. وانا ايضا عندي سؤال، الحكم قلتي كل فام اللي كتجيهم هشاشه العظام وكيجيهم سن الياس، واش حتى الرجال؟ انا المعلومات اللي عندي حتى الرجال حتى هما كيجيهم واحد السن اللي كييأسوا فيه، وحتى هما كيعانيو من هشاشه العظام. واش هادشي بصح؟ هشاشه العظام هي قليله بالنسبه عند الرجال، وهي اكثر عند النساء. لحقاش عند النساء تيوقع واحد ديزيكيليبر هرمونال، الخلايا اللي كتصنع العظم واللي كتعطيه لا دونسيتي ديالو تتقل بالنسبه للخلايا اللي كتروسيكلي العظم. اذا هذا لو ديزيكيليبر هو اللي تيعطي هذيك الهشاشه ديال العظام عند اكثريه عند النساء اكثر من الرجال. ولكن كاين واحد لو بروسيسوس دو فييسمون، واحد التقادم عند الانسان، ان لا دونسيتي اوسوز هو العظم تيولي موان دونس افيك لاج. اذا باش تشوفوا ان راجل كبير الا طاح ولا المراه كبيره الا طاحت كيتهرس فاسيلمون بالنسبه لواحد صغير، لحقاش العظم تيولي موان دونس ماشي صلب بكفايه مثل عند ان جون سوجي. داكو. ودابا سالينا الاسئله ديالنا، كنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم، ومع السلامه، تهلاو لي فراسكم مع سيجي واحد اخر ان شاء الله في القريب العاجل. مع السلامه والى اللقاء في مناسبه قادمه ان شاء الله.